وهلا ويا بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير وصحة وعافية. ورجعت لكم اليوم فيديو جديد، روتين جديد. فيديو اليوم بنات راح يكون طبخ تنظيف، وراح اغلف الكاونتر. باعوا هذا الكاونتر راح اغلفه، باعوا هالهوسم راح احفظها. واكيد يا جميلاتي قبل ما نبلش الفيديو لا تنسون لايك واشتراك وتفعيل الجرس حتى يوصلكم شعار بكل جديد انزله. اريد تعليقات حلوه مثلكم حتى اعرف انه انتم شفتوا الفيديو. بنات للاسف الفيديو اللي قبله واللي قبله واللي قبله هذا الاسبوع كله تفاعل القناه مو حلو. يعني اكو مشاهدات هسه 1000 دا يشوفوا، بس ال1000 ذولا لو كلهم يخلوا لايكات يرتفع الفيديو ويجونا عدد حلو مثلكم، ونصير عائلة كبيرة أسولف وياكم وتسولفون وياي ونحكي سوالف حلوة ونسوي تحديات ونسوي كل شي. وباعوا يا بنات هسه بلشت يومي سوى دانين. أول ما تريقنا وخلصنا هذه مواعين الريوق مثل ما شفتوها بالسنق، اجيت طبخت الغدا. بسم الله ما شاء الله. باعوا بنات طبخت مرقد عدس لأن اليوم الجو بارد. احجونا بالبرودة شلونكم. باعوا بنات سويت تمن شعرية. هسه ايش راح اسوي؟ راح اكفكف هاي المواعين حتى انه اغلف الكاونتر، لان شوية عاجبني انه اغير لونه. عندي هذا اللاصق، صراحة انا ما بشتري لاصق، عندي هذا اللاصق اللي يصير لونه اوف وايت راح اسويه بالكاونتر. خليكم ويا الفيديو حتى نشوف شلون يطلع الشكل. ويا بنات بما انه احنا راح نغلف والفيديو اليوم راح يكون شوية بيطول، فراح احكي لكم هذه السالفة اجتني على الانستغرام. باعوا يا بنات دزت لي رسالة بنية كاتبة ام يقين اني متزوجة وعمري 21 سنة، صارت مشاكل بيني وبين زوجي واني حكيت المشكلة هذه الاهلي، ويا تطور المشاكل مالتهم ظلت تسولف لاهلها، وهسه اهلي يقولون انه انتي خلاص بعد ما تبقين ويا هذا الانسان. ام يقين شنو الحل؟ يا ريت تطرحين تعليقي للبنات حتى انه البنات يساعدوني ويقولوا لي شنو اللي اسوي. انا ظليت هسه بين نارين، نار انه اخاف اعوف زوجي ونار انه اخاف اعوف اهلي، يعني صار الاختيار بين زوجي وبين اهلي. فشوفوا البنات شو يقولون. اولا يا حبيبتي ايش قد نظيفة صارت بنات، صارت نظيفة تخبل. هسه شو اسوي؟ صح الكاونتر هذه الدواسة يريد لها بس كنس لان انا بارحة غسلتها، راح اغسلها وفرشتها وباقي نشي ونخلص ونرجع لسالفتنا يا جميلاتي. انا اقول المشكلة الرئيسية هي انتي يا حبيبتي. انتي بما انه راضية على سوالف زوجك وانه انتي تقولين انا ما اقدر اعوفه، انتي لا تقدرين تعوفين زوجك ولا تقدرين تعوفين اهلك، زين انتي يا حبيبتي ليش من البداية طلعتي مشاكلك لاهلك؟ يعني انتي اليوم راح تجين تحكين لاهلك، اهلك راح يضوجون او ينقهرون وانتي نفس الساعة تقولي لا ارجع. يعني الحل كله بايدك انتي، تحاولين ترضين الطرفين، ترضين اهلك وتهدئيهم وبعدين ترضين زوجك. انتي اول تالي مرجعك اله، بس هاي الفترة حاولي انه اهلك يهدون ويحلها الحلال. واكيد البنات هماتين راح يطرحون ارائهم وتابعي التعليقات. وهسه يا جميلاتي نرجع لشغلنا. بعد بنات بعد ما غلفت الكاونتر اكيد شفتوه، ونظفت المطبخ وغسلت المواعين اللي كانت كلهن موجودات على السنك. مواعين طبعا مواعين الريوق، واحنا تغدينا هماتين فصار مواعين غدا وريوق مثل ما شفتوهن كومة. بقت اخر مرحلة. وهسه يا بنات راح شوية انقع السنك بالقاصر. وصلنا اخر شي اللي هو السنك. بنات انا استخدم هذا القاصر، غير هذا القاصر ما استخدم اي شي. بنات هذا القاصر بالنسبة للخل بالنسبة لأي مواد أفضل شي هو القاصر والزاهي. صح الإيدين تمشق وتشقق وتخرب، بس يلا ما يخالف، مرطب بسيط وترجع كما كانت.
بعض بنات راح اجلفه جلفة زينة وانتظره شوية ينقع حتى انه شكو تكلسات شكو اسمرار صاير شنو هذي داخل السنق يطلع. وبعد التعب يا بنات ساعة كاملة أنا واقفة على رجلي بالمطبخ هيجي صار شكل المطبخ. فانطوني رأيكم بيه كتبوا لي بالتعليقات إذا كان هيجي حلو أو الأسود كان أحلى. الأسود حسيته أحلى من هذا بس شنو يعني هيجي انطى تغيير شوية. صراحة أنا اللاصق ما مشتري يعني ما اشتريته كان عندي بالبيت حبيت يعني أجدد بيه الكاونتر. ايش سويت بنات ما شلعت اللاصق الأسود هذا خليته فوقه. قلت حتى إذا ما عجبني فأشلعه وكأنما شيء لم يكن. باع بنات لمعت الثلاجة بالملمع مالت الجام طبعا الملمع مالت الجام يخبل للتنظيف مثل ما شفتوا جامة الطباخ كلش نظفها والثلاجة هم صارت تلمع. ولهنا يا بنات إن شاء الله حبيتوا فيديو اليوم واستمتعتوا به. لهنا وينتهي فيديونا لليوم وأقولكم دمتم في رعاية الله وحفظه مع ألف سلامة. باي باي يا جميلاتي.